السلام عليكم المشاهدين. اليوم جيت نحضر معكم الدبنجال ديالي بطريقة بسيطة وناجحة 100%. انا مع القناة ديالي هي البساطة، وكنتمنى تتبعوني. تبعكم الخير، لايك واشتراك فضلا وليس امرا، تابعوني. المهم غنعمل قطيره ديال الزيت في القاعدة الطنجره وغنحركو هايده باش ما يلصقليش الدبنجال ديالي، حيت الدبنجال ديالي ما كنطيبوهش بالماء بزاف، غنعمل له واحد نص كاس الماء. المهم هذا الدبنجال ديالي انا خرج لي هاد الدبنجال هاد المرة خرج لي فيه الزريعه بزاف. المهم هذا العطريه ديالي كلشي خصو يكون الفوق باش ما كتحرقناش الدبنجال. عندي حمراء، عندي الملحة، الابزار، كمون، الحرة مدقوقه، عندي الابزار كحل. هذا عندي واحد مطيشه مقطعه، عندي واحد الحارة، انا من محبي الحار في الماكلة. عندي القزبر، انا قلت لكم كنعملوه في فريكو. عندي دروس د الثوم، 3 4 دروس د الثوم، حيت الدبنجال ديالنا كيبغي الثوم. عندي معلقه صلصه صغيرة، عندي نص كاس ديال الزيت، عندي نص كاس ديال عندي نص كاس ديال الماء، حيت هذا هو الماء باش غيطيب الدبنجال ديالنا. وخصكم دائما التوابل تعملوهم يعني ماشي لتحت باش ما يتحرق لكمش الدبنجال ديالكم. هذا باش غيطيب لنا الدبنجال بنص كاس د الماء. المهم انا غنشد عليه ونرجع معكم. الدبنجال ديالي هي بنص كاس د الماء، ها هو طلق الماء ديالو. دابا صيبتوني غنحركو، ما لصقت لا ترميله لا والو، غنحركو وغنرجع معاكم. ها هي بعد ما حركت الدبنجال ديالي، ها هي الطريقة ديالو ساهله وجا ريحه غزاله. المهم ما يتشحر معايا، غنرجع معاكم. خوتي نطيبت الدبنجال ديالي وجيت نشاركو معاكم حتى الخبز رانا طيبته اليوم معاكم. عندي فيديو اللي ما شافش الفيديو البنات يدخلوا يشوفوا. وهذا المنظر مزيون، غنتغدى انا ووليداتي. كنتمنى ديروا لي لايك واشتراك فضلا وليس امرا، وتابعوني. تابعكم الخير والسلام عليكم.